السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، وصفة جديدة البنات. بغيت نشارك معكم هذه الوصفة الرائعة. انا جربتها وعطاتني نتيجة مزيانة، قلت ضروري نحطها لكم نشاركها معكم. هذه الوصفة البنات ديال البرد غنحتاج لها. هنايا عندي الشريحة. انا عندي الشريحة، ديك الشريحة البلدية البنات اللي كتكون صغيرة، ماشي الشريحة الكبيرة. خديت 500 غرام، كيمكن لكم ديروا القياس اللي بغيتو. غسلتها ودرتها في شبيكه حتى تصفات مزيان. هاد الشريحه البنات راها زوينه. وعندي هنا الثومه الحمراء، عندي زيت العود، وغنحتاج قرعه فاش غنخلط الوصفه ديالي. هاد الوصفه البنات راها خطيره، زوينه بزاف البرد. انا جربتها عطاتني نتيجه مزيانه، قلت نشاركها معكم. كيف نفعتني انا تنفعكم حتى نتوما. والناس اللي عندهم الحساسيه راه هاد الوصفه زوينه ليكم بزاف، غير جربوها. راها كتنفع بزاف هاد الوصفه البنات، غير جربوها. ما تقولوش انا كنت كنقول لا هاد بحال هاد الوصفات راه ما غادينش يعطيو شي نتيجه ولا هذا، ولكن الحمد لله ملي جربتها الحمد لله والشكر لله. بالنسبه انا جربتها لولدي كان ضربو البرد، الحمد لله والشكر لله لقى عليها الراحه. نفعتني انا دابا ما كتخطانيش من الدار. ضروري نرقد عاي كتقادا كنعاود نرقد قرعه واحده اخرى. هنا من بعد ما قطعت الشريحه كامله البنات اللي عندي، حيدت لها داك الراس. غناخد الثومه حتى هي غنقيها. هاد الوصفه البنات بلا ما تبخروا الشريحه، ديروها غير هكايا راه كتجي مزيانه وكتعطي نتيجه مزيانه. وملي كتكونوا كتاكلوها راه ما كتجيش المذاق ديال الثومه مجهده. الحلاوه ديال الشريحه كتغلب على المذاق ديال الثومه. صافي البنات، هنا غنقي الثومه ديالي. وبالنسبه لزيت العود، من الاحسن تكون زيت جديده البنات، يعني طحنها على يديكم او واخدينها من شي بلاصه الناس ديالها كتثقوا فيهم، يعني عارفينهم غيبيعوا لكم زيت مزيانه وما مخلطاش، باش الوصفه البنات تعطيكم نتيجه زوينه. ما ديروش الزيت قديمه او ديروا الزيت مخلطه وتقولوا الوصفه لا ما صدقاتش. ضروري تكونوا متاكدين من الزيت تكون جديده. صافي البنات، من بعد ما نقيت الثومه غادي نبدا نجمع دابا في الوصفه. غناخد القرعه فاش غندير الوصفه ديالي. غناخد الثومه غنوضعها لتحت في القرعه، غندير غير ما غنديرهاش كامله، وغنزيد عليها الشريحه. بالنسبه للثومه يمكن لكم تزيدوا ديروا كميه اكثر من هذه اللي درت انا، غير تكون ثومه حمراء. غادي نقاد غير الشريحه غير باش تقاد ليا في القرعه، وغنزيد على ديك الثومه اللي بقات من الفوق. صافي، وغنزيد عليها دابا زيت العود. دابا البنات غنزيد زيت العود. غنخوي زيت العود القياس اللي غادي يغطي ليا الشريحه.
غادي ناخد معلقه وغنهبط ديك الشريحه مزيان هكا باش تغطى بالزيت. صافي حتى كيولي الزيت من الفوق الشريحه، ما كتبقاش تبان الشريحه. صافي وغادي نسد القرعه البنات وغنخليها واحد يومين او 3 ايام عاد نبدا نستعملها حتى داك الثومه كتطلق الجهد ديالها يعني كترقد مزيان. عاد كنبداو نستعملها استعمال البنات. كتاخدوا قبل الفطور البنات، تاخدوا شويه الشريحه مع شويه الزيت وتاكلوها وتسناو نص ساعه عاد تفطروا. راها كتعطي نتيجه زوينه. تعطيوها للوليدات، الناس ديال اللي عندهم الحساسيه الله يشافيهم. راه هاد الوصفه زوينه ليهم بزاف. انا جربتها عطاتني نتيجه زوينه. غير جربوها البنات راها زوينه، وبارطاجيو هذا الفيديو. راه هاد الوصفه زوينه بزاف. بالنسبه للشريحه بلا ما تبخروها، خليوها غير هكا. تاخذوا شويه الشريحه مع شويه الزيت قبل الفطور، كتاخذوها وتسناو نص ساعه والله يشافي الجميع. انا جربتها عجبتني بزاف، عطاتني نتيجه مزيانه، قلت ضروري نبارطاجيها معكم. كنتمنى هاد الوصفه تكون مفيده ان شاء الله، والله يشافي الجميع. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات. نتمنى هاد الوصفه تجربوها، راها رائعه كتعطي نتيجه زوينه. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وما تنسونيش بلايك واشتراك في القناه اللي ما مشتركش يشترك في القناه. مرحبا والف مرحبا. هانتوما البنات كي شفتوا الزيت طالع على الشريحه. خليتكم على خير، بسلام عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.